السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. وحشتونا من الفيديو اللي فات. بصوا يا بنات الكحك، كل سنة وانتم طيبين. بصوا الكحك وجمال الكحك دايب دوب كده، وحاجة كده فاخر من الاخر، احلى من اللي بنشتريه من بره بكتير. بصوا يا بنات، عاملينه بالعجوة وعاملينه بالملبن وعاملينه بالوسادة وعاملينه بالمكسرات، زي ما تحبي تعمليه اعمليه. بصوا يا بنات، حاجه كده تحفه، ما شاء الله ما شاء الله. بصوا الظبط مظبوط على الشعرايه، لا السمنه كتيره فيه ولا قليله، حاجه كده يعني تحفه ما شاء الله. والسوا بتاعه زي ما انتوا كده شايفين، مستوي وجميل كده، مقرمش كده من بره كده ودايب دوب كده ما شاء الله. هنسمي الله، هنصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام، وهنقول لكم المقادير بالجرام وبالكوبايات. معانا دول كيلو و100 جرام، كيلو و100 جرام. كيلو اللهم صل على النبي، كيلو الدقيق بياخد نص كيلو و50 جرام من السمنة عشان يبقى معاكي دايب دوب. بالكوباية 5 كوبايات، بالكوباية 5 كوبايات، وفي كوباية عن كوباية تفرق، عشان كده وزنته بالميزان يا بنات. دول 2 كيلو بياخدوا كيلو سمنة و100 جرام، يعني اللهم صل على النبي. 100 ال2 كيلو بياخدوا كيلو سمنة و100 جرام. الكيلو بياخد اللهم صل على النبي، بياخد 500 جرام، 55 جرام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه وسلم. زي ما انتم كده شايفين، حطينا معلقتين من السمسم، اللهم صل على النبي، ومعلقه من البيكنج باودر، وهنحط طبعا النشادر مع اللبن. حاطين معلقه كبيره هرميه عشان المعلقه دي صغيره، وهنحط معلقتين هرميين كبار من السكر البودر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وبعد كده هنحط رشه ملح يا بنات. ده كله كده هنقلبه مع الدقيق كده يا بنات. وطبعا اتحى السمنه، عايزه السمنه تحت العلب يا بنات ما يبقى لهاش اي ريحه. تقدح السمنه الاول بكوبايه لبن من عند اللبان، تكون لبن تكون عارفاه دسم، تقدحيها الاول وبعد كده تصفيه وبعد كده تعملي بيه يا بنات. يطلع زي ما تكوني عاملاه بالسمنه البلدي بالظبط كده، حاجه جميله كده زي العسل. اما لو عندك السمنه البلدي تعمليه كده بالسمنه البلدي، يا سلام اللهم بارك. فانت اعمليه بالماده الدهنيه اللي تعجبك. احنا كده يا بنات هنسوي الدقيق واحده واحده كده، هنحط حبه من السمنه ونقلب، ونحط حبه من السمنه كده ونقلب لحد ما تخلص معانا كميه السمنه كلها كده، عشان الدقيق كله يستوي معانا، ومفيش دقيق يبقى محروق من السمنه عشان السمنه قاتحه ودقيق لا. ولازم تقلبي بمعلقه او بحاجه عشان ايدك، عشان طبعا السمنه سخنه جدا. اللهم بارك. بس لو وصلنا لحد هنا بالله عليكم ما تنسونا بلايك واشتراك في القناه. زي ما انت كده شايفه بنزل بالسمنه حبه حبه زي ما انت كده شايفه. اللهم بارك. بصوا يا بنات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والله الكحك يا بنات طالع تحفه وطعمه حكايه ومظبوط على الشعرايه. لا السمنه فيه كتيره ولا السمنه فيه قليله، لا السمنه فيه كتيره تتعب المعده ولا السمنه قليله ان هو يبقى معضم. ده يبدوب كده اللهم بارك، حاجه كده زي العسل. بص يا بنات، بعد كده يا بنات هنبسه كده على ايدينا، بس سخن الواحد ما قدرش يبسه كده، بص سخن خالص. هنفضل نبس فيه كده على ايدينا لحد الدقيق كده والسمنه ما تدخل في بعضيها. وبعد كده نحط له الخميره عشان الخميره ما تبصي. عفوا يا بنات. عاملين حبة صغيرين اللهم خالص. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. لان لو حطيت الخميره والدقيق سخن كده هتتسلق منك الخميره وهيبوظ لا قدر الله. لا، نفضل نعمل فيه كده لحد ما يبقى دافي، ونيجي ضايفين له الخميره وريحه اجيب ايه الكحك. ماما؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ريحه الكحك يا بنات انا حطيتها مع الدقيق مع المواد الجافه كلها، انا حطيت ريحه الكحك وحطيت السكر البودره وحطيت السمسم وحطيت رشه الملح في الدقيق. مفيش غير الخميره اللي انا هحطها في حبه ميه او حبه لبن على حسب الموجود عندك، لبن او ميه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. بصوا يا بنات، بس انا ازاي كده زي ما انتوا كده شايفين، لازم الدقيق يدخل في السمنه كلها وكله بساه كده، كل ذره في الدقيق تدخل في السمنه. بصوا عامل ازاي. بعد كده هنحط له بقى الميه بالخميره او باللبن على حسب ما انت هتضيفي له.
خميرة لبن ماشي، مية ماشي، كله ينفع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هقول مقادير ال2 كيلو تاني يا بنات. ال2 كيلو كحك هياخدوا كيلو من السمنة و100 جرام، كيلو و100 جرام من السمنة. السمنة جاتحينها يا بنات. اللهم بارك زي ما انتوا كده شايفين، عشان الدقيق يبقى مستوي معاكي، وحتى لو قعدت حبة عندك ما تبصي، وطعمه يبقى حلو. ان في ناس بتقول ان انا بعمل الكحك على البارد عشان ما يعملش حمو. لا يا بنات، انا جربت كده وجربت كده. والله الدقيق الكحك اللي بيتعمل بالسمنه المكدوحه ده ما بيعمل حمو خالص نهائي. ده بالعكس، السمنه البارده هي اللي بتعمل الحمو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. حطيت معلقه من السكر كده في الميه، وهحط كمان كيس من الخميره ده اللي بنشتريه، ومعلقه من البيكنج باودر زي ما انتوا كده شايفين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. زي ما انتوا كده شايفين معلقه من البيكنج باودر، انا مش هكتر عشان ما يفرش معانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يعني معلقتين من السكر، معلقه من البيكنج باودر، وكيس من الخميره يا بنات اللي بنشتريه من السوبر ماركت. على الدقيق المواد الناشفه حطينا ريحه الكحك، حطينا السمسم، حطينا السكر البودره. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ال2 كيلو دقيق خدوا كيلو من السمنه. انا بقول تاني يا بنات اهو، ال2 كيلو دقيق خدوا كيلو من السمنه و100 جرام، كيلو من السمنه و100 جرام. طالعين دايبين دوب كده يا بنات. السمنه بتاعتهم بسم الله ما شاء الله مظبوطه، لا سمنه كتيره فيهم ولا سمنه قليله، مظبوطين كده على الشعرايه. وكده احنا حطينا كوبايه الا ربع من الميه، ولو بس تاني هحط لحد ايه ما اعمل لحد العجينه ما الاقيها كده ما بتشققش، ونلم بايدنا كده ما نعجنش، نلم كده بطراطيف صوابعنا كده يا بنات زي ما انتوا كده شايفين اهو. نلم كده بس كده اهو، شايفين يا بنات. لا هنعوز ميه هنحط تاني لحد العجينه ما تبقى معانا ايه حلوه كده طريه، نجربها كده نلاقيها ما تشققش. هنحط كمان ميه تاني يا بنات اهو. بصوا يا بنات اهو كده. في يا بنات دقيق بيشرب السوائل، وفي دقيق ما بيشربش ميه، دقيق عن دقيق بيختلف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. علموا زي ما انتم كده شايفين كده بطراطيف صوابعنا عشان العجينه ما تعضمش معانا. اللهم بارك. بصوا يا بنات اه، بنحط معلقه معلقه شايفين، او حبه حبه زي ما انتم كده شايفين. اللهم بارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل سنه وانتم طيبين. اللهم بارك. بصوا يا بنات بس بالله عليكم لو وصلنا لحد هنا كده فعلوا الفيديو بنات باللايك، لان اللايك بيرفع الفيديو. بعد كده يا بنات هجيب العجوه كده، هحط لها معلقه من السمنه كده، وهنطريها بيها كده من غير ما نوديها على النار، لان العجوه دي جايبينها من المحل زي ما انتوا كده شايفين. معلقه كده من السمنه كده بسيطه، وهنطر بها العجوة. بعد كده هنعمل العجوة 5 جرام، والكحكاية 15 جرام. يعني كده دي العجوة والملبن الكورة فيهم 5 جرام، والكحكاية 15 جرام، فطالعين كده حلوين وصغننين كده وزي العسل. ابص دي 15 جرام اللي بينالك كده صغننه دي كده، هتطلع كحكايه كده حلوه وجميله ما شاء الله كده، عشان محدش ياخدها يكتم ويرمي. الطفل او الواحد اللي ياخدها يكتم على طول. هنحط كده العجوه كده ونلمها كده زي ما انتوا كده شايفين. اللهم بارك. بصوا شايفين يا بنات، انا سبت العجينه ترتاح مش تخمر، سبتها ترتاح يا بنات عشان الجو زي ما انتوا كده شايفين الجو كده حر. بصوا يا بنات اهي، شايفين حجمها حلو قوي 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 كده، الكحكايه تحفه ما شاء الله كده. انا منجشه بالمنجاش، تعملها بالبصامه زي ما تحبي اهو. بصوا اللهم بارك. شايفين حجمها جميل ما شاء الله ما شاء الله. بصوا عشان لان هي هتزيد في الفرن تاني وهتزيد في الخمر، بقى هيبقى حجمها تحفه ما شاء الله كده، حاجه حلوه خالص. بصوا يا بنات تحفه، حجمها كده كيوت كده وزي العسل كده ما شاء الله كده.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. طبعا تقعدي انت وولادك كده تشكلوا كده فيهم حلا حلا كده، والله ما بياخد وقت ال2 كيلو، يعني بيتعاملوا في غمضة عين كده، ما بياخدوش وقت خالص نهائي. اللهم بارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بصوا يا بنات، انا هعمل كده العجينه كده ونطرها كده بايدينا كده، نسخنها بايدينا كده عشان ترجع معاكي زي ما تكوني لسه عاملاها، وهنحط فيها العجوه او الملبن ونشتغل على طول. طبعا احنا والاولاد كده بصوا بيورونا النكشه، بيقولوا بصوا تحفه ما شاء الله، عسل. بصوا يا بنات حلوه قوي زي ما انتم شايفين. كل سنه وانتم طيبين يا رب. اللهم بارك. بصوا يا بنات كده شايفين، مشغل الكاميرا خلي بالك. انتوا قاعدين كده تسمع المسلسل، ما بياخدوش وقت خالص نهائي والله. قبل ما بيخلص المسلسل بتكون مخلصه الكحك. اللهم بارك. لو وصلنا لحد هنا يا بنات ما تنسوناش بلايك واشتراك في القناه وكومنت حلو كده، وقولوا لي رايكم في الكحك لو عجبكم ولا لا. اللهم بارك. بصوا يا بنات شايفين النكشه بتاعته تحفه ما شاء الله، حاجه كده زي العسل. والنكشه بتاعته ولا ساحت في الفرن ولا اي حاجه، لان المقادير بتاعته مظبوطه، والسمنه بتاعته مظبوطه، وحاجته كلها مظبوطه، والحاجات اللي هو البيكنج باودر مظبوط عشان ما يفنش منك، ما تكتريش بيكنج باودر عشان ما يفنش منك. اللهم بارك. بصوا يا بنات ال2 كيلو من الدقيق خدوا معلقه هرميه من البيكنج باودر عشان ما يفنش مننا ولا النكشه ما تروحش. اللهم بارك. بصوا يا بنات حاجه تحفه اهي، شايفين هنقطعها كده ونعملها بالمنجاش او بالبصامه زي ما تحبي. بصراحه انا بحبه بالمنجاش، بيفكرني بزمان وايام زمان كده لما الناس كانت بتتلم كده حوالين الطبليه، وكانت بتقعد كده ان الستات والجيران كانوا بيتلموا مع بعض كده يا بنات، ويقعدوا يعملوا الكحك وينجشوا كده مع بعضيهم، والستات كانت تقعد تحكي كده مع بعض زمان. والله كانت ايام جميله. اللهم بارك. وكانوا يقعدوا ينجشوا الكحك كده مع بعضيهم، كانوا بحاجة جميلة خالص. اللهم بارك. بصوا كانت بتتلم ستات العيلة كده كلهم كده، ويبقوا عاملين كمية كبيرة كده، ويقعدوا كده حوالين بعض أو حوالين الطبلية، وأولادهم الأولاد كده مع الوحدة بأولادها، يبقى العيال وولد عم كده مع بعضيهم كلهم كده قاعدين مع بعض كده، وكلهم قاعدين كده ما شاء الله ينجشوا كده مع بعض. كانت البيوت كبيرة. اللهم بارك. زمان يا بنات كانت البيوت كبيرة، والطبليات الكبيرة دي اللي بتيجي دي كانت الطبلية كبيرة جدا جدا، كنا بنتلم حواليها كده وأمهاتنا حوالينا كده ونقعد ننقش مع بعضينا الكحك كده. كانت بتبقى حاجة والله جميلة جدا جدا ما شاء الله. بصوا يا بنات شايفين. يا خصب بدك التحت لا والله العظيم اتكلم بجد. لا كنت جايبها لك. المنجاش ده تجيبيه منين؟ تجيبيه من اللي بيبيع الادوات المنزليه، بيبقوا حاطينهم كده في طبق او في حاجه كده، بيبقى عنده منه المنجاش ده كده، او البصام، يعني في كل حته تلاقي فيه منه المنجاش ده يعني. اللهم بارك. في منه الالمونيا وفي منه النحاس. ماشي تحفه من هنا بس شكلها ما تجيبيش اللي هو الصاج عشان لما يقعد عندك ما يصديش. بصوا يا بنات ما شاء الله. بصوا تحفه. بصوا قاعدوا الاولاد يشكلوا بقى اشكال بقى، ريشه وحلزونه ومش عارفه وايه، وقعدوا بقى يشكلوا زي ما انتم شايفين ما شاء الله. شايفين يا بنات حاجه تحفه ما شاء الله. اللهم بارك. في الوقت ده نبقى شغلنا الفرن بقى بعد ما خلصنا الكحك وسويناه كده الدرجه على 180 عشان الكحك بتاعك ما يبقاش طالع مسلوق من جوه، يبقى ني من جوه ومسلوق من بره. لا على 180 على نار تبقى كده متوسطه 180 الفرن، وتسويه من غير شوايه من غير اي حاجه، واخد اللون الذهبي كده الجميل زي ما انتم شايفين. بصوا يا بنات ده يبدو زي ما انتم شايفين. بصوا ده يبدو كده مستوي كده وزي العسل. دي كده بالعجوه دي. بصوا حاجه كده زي العسل. لا ده باللوز. دي باللوز. ممكن تحط اللوزه كده في الملبن وتعملها على حسب ما تحبي. بعد كده بنات هتحط كده السكر على حسب ما تاكلي، وهنشيل الباقي كده من غير السكر. كل ما نعوز
حد ياكل نرش له حبه من السكر. اللهم بارك وقعتوا يا رب الترابيزة؟ يديكم الكحك، وكل سنه وانتم طيبين. ولو عجبكم ما تنسوناش بلايك واشتراك في القناه كده وكومنت حلو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وكل عام وانتم بخير. بصوا يا بنات تحفه والله. ال2 كيلو عملوا كميه كبيره زي ما انتم كنتوا شايفين كده، كميه كبيره قوي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.